السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساق بلندر المعماري داخلي. الدرس الأول اللي هو بتاع النهاردة ده النمذجة أو الموديلنج، وبعد كده هنخش على الخامات اللي هي الماتيريالز، وبعد كده آخر حاجة الريندرينج أو اللي هو التصوير، المعالجة الأخيرة يعني. تمام. بمناسبة الكلام العربي اللي بيبقى في المجال بتاعنا، انت تقدر تاخد برضو يعني شوية معلومات لذيذة كده عن الترجمة العربي، انك انت تخش على البريفرنسز انترفيس، بعد كده هتلاقي فيه العربي موجود. يعني تقدر تعمل فعلا واجهة عربية كاملة. فهتلاقي مثلا تصوير اهي اللي هي ريندرنج بقى اسمها كده، وفي عندك شوية كلام انجليزي بس يمكن يعني الاغلب كمان يعني تحس ان الكلام العربي مش كتير، بس هنا قيود، انشئ روابط، ظلل بنعومة، ظلل سطحيا، حركة، جسم متفاعل، يعني حاجات لطيفة كده. العلاقات اللي هي ريليشنز، بس هو يعني في شوية حاجات هتلاقي الترجمة بتاعتها حرفية وسطحية جدا يعني بس ايه، قصة ظريفة. بس انا بفضل طبعا ان احنا نشتغل بالواجهة الانجليزية، لان دوت بيبقى مبني على دروس الانجليزي. يعني تقدر انك انت تشوف دروس انجليزي بعد ما تراجع مثلا درس بالعربي يعني. فبيبقى في عشان كده بيبقى اغلب الكلام بتاعي داخل فيه انجليزي، لان طبعا الكلام بالعربي هتحس ان هو إيه فين يعني انت بتقول ايه. ف وكمان في حاجات بتترجم بشكل مختلف. يعني انا مثلا الامبيانت اوكلوجن انا كنت مترجمه الاقتصاص البيئي، هنا بقى اسمه الانحباس المحيط. يعني فاللي هو هتلاقي فيه اختلاف كمان في الكلام نفسه. لكن الانجليزي يعتبر ستاندرد او قياسي، يعني هو ده الافتراضي بتاع كل البرامج اللي هي داخله في المجال ده. نبدأ بقى ندخل على ان احنا نبدأ ازاي. مبدئيا كده احنا هنحاول نوصل للصورة الصح. يعني دي نصيحة مني يعني، انك انت عشان توصل لتصميم، اوصل لان التصميم بتاعك يكون فعلا شكله قريب قوي من التنفيذ. لان انت مهما عملت في 3 دي او في برامج اللي احنا بنتعامل بيها، مش هتوصل للصورة الواقعية 100%، يعني اللي هي زي صورة الريندر بالظبط هتوصل لها في الايه، الواقع. ليه بقى؟ لان انت عندك عوامل كتير جدا بتخلي الصورة الواقعية مختلفة، اللي هي صورة التنفيذ. لكن على الاقل تكون يعني النموذج بتاعك اللي هو مفهوش جدال كتير يكون قريب جدا من التنفيذ الحقيقي. ده بلان اوتوكاد لمبنى موجود. فانت يفضل انك انت تكون منظف الفايل بتاعك خالص من الفراغات اللي هي مش هتستخدمها في الموديلنج بتاعك. فاحنا هناخد بس الجزئية دي وهنمسح الباقي. يعني هنشوف هنمسحه ازاي، يعني بحيث ان احنا ايه نمسح دول برضو. بس فانت عندك هنا هناخد الفراغ اللي هو المدخل، عبارة عن ريسبشن كده لذيذ، وهنشوف هنعمل فيه ايه. فاول حاجه زي ما انتم شفتوا كده نظفت الفايل من الحاجات الزياده، ويفضل يكون الفايل بتاعك قريب من الصفر. الناس اللي شغاله اوتوكاد كتير يا ريت يقولوا لنا على طريقه ظريفه. بس يعني للقصه اللي انا هعملها دلوقتي، انا زمان كنت بروح ماسك الاوبجكت ده كده، ده ايام اوتوكاد 2006 وكنت اخد النقطه اللي انا عايزها، وبعدين بعمل ات صفر صفر، يعني صفر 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 كده. فبيروح راجع تاني، ما اعرفش. انا الصراحه بعمل ايه بقى، ام او كده وبروبرتيز، بعمل شاليمو يعني بسميها شاليمو، طريقه الشاليمو. وبعد كده احرك على النقطه اللي انا عملتها هنا دي وخلاص. فما اعرفش ايه اللي حصل في الحكايه دي. انا كنت بعمل كده على طول، اللي هو بمسك نقطه واقول ات 000 ويروح ايه للنقطه اللي انا محددها. ما اعرفش ايه اللي حصل بعد كده. ده بعد اوتوكاد 2013 الحكايه دي. المهم يعني فانا كده صفرت الايه الاوريجن بتاعي او نقطه الاصل، بحيث ان انا ابقى ايه حتى لو حبيت اضيف فراغات بعد كده يبقى الموضوع بسيط. ما يبقاش ان انا لا ومش عارف مكانها فين واعمل بالسنابنج كده، بتبقى كلامزي شويه، يعني بيبقى شويه الشغل مش مظبوط قوي. فخلينا احنا كده ايه شغلنا مظبوط. فهنعمل سيف از دروينج زي ما عملنا في مساق بلندر المعماري بس الخارجي يعني.
اللي هو بسيط برضو كان. وهنعمل اوتوكاد حتى 2018 شغال مفيش مشاكل، ونسميه مثلا بلان انتيريور، اي حاجه. هحط لكم البلان ده برضو في الملفات اللي هي المرفقه في المساق زي المساق اللي فات يعني. وبعد كده هنروح على بلندر ونشيل الكلام ده كله. قبل ما نبدأ هنعمل اكتيفيت ل او هننشط بعض الادونز او الملحقات. يعني هنروح ل preferences وبعد كده add-ons. اول حاجة معانا loop tools. loop tools ده خطير جدا، ممكن ما نستخدموش بس انا بحب ان انا اكون منشطه، يعني للناس اللي هي برضو ايه. ده بالنسبة للموديلنج يعني. F2 برضو ده من الادونز اللي موجودة جوه بلندر. وفي عندنا كمان بول تول، ده مهم قوي برضو للبوليان. وفي كارفر، ده برضو حلو قوي، يعني بحب جدا الادون ده. هنشوف كل ادون بيعمل ايه دلوقتي كده في السريع. نبدأ كده ب كارفر، بما انه اخر اخر واحد. بصوا احنا مسحنا الديفولت كيوب ورجعناه تاني، مش مشكلة. هو يا عيني مظلوم معانا. انا هروح على الفرونت فيو كده وادوس كنترول شيفت اكس وانا مختار الكيوب ده. هتلاقي في رسالة كده غريبة طلعت لك تحت. انا ما اعرفش، الناس ما اتكلمتش عن البلوجن ده كتير او الادون ده كتير، يمكن ما شفتش درس يعني غليظ كده بيتكلم عن الادون ده. بانك انت يعني انا اكتشفته الصراحه، ما شفتلوش دروس يعني. تقدر تعمل كده، اللي هو تنحت فيه الشكل بتاعك على حسب انت بتسقط منين يعني. وتقدر كمان انك انت تخليه مش ابلاي، يعني اللي هو دوس كيو يعمل لك بوليان عادي جدا، تقدر انك انت تتحكم فيه بعد ما تخلص، يعني مفيش اي مشاكل. فالكارفر ده لذيذ قوي في انك انت بتقص كانه تريم تول معايا وانا شغال. دي حاجه جميله جدا. الاختصار بتاعه كنترول شيفت اكس، عشان برضو ايه ما تتوهوش في قصه الاختصارات دي. فاحنا ايه هننشط ادون كمان، بس ده مش موجود جوه بلندر بالمناسبه يعني. اسمه سكرين كاست، هبقى احط لكم برضو ايه في الديسكريبشن، بس هو معمول للتوتوريالز اكتر يعني. سكرين كاست. وبعد كده ايه هتلاقوا الماوس الشقي اهو. هنخليه الناحية التانية عشان ما يبقاش الأوامر متغطية بالماوس برضو، يعني شكلها مش لطيف. وهنديله اوفست خفيفة كده عشان لما ببقى عامل كده بيبقى داخل لجوه. معرفش، محتاج يتصحح الموضوع ده. بس هو الحمد لله عاملين يعني عاملين ان انت تقدر تعمل اوفست للبتاع ده يعني. بحيث ان انت ايه يعني لو عملنا كده اهو، اعتقد كده مكانه لطيف يعني. دلوقتي نشوف اداة تانية انا بحبها قوي، اللي هي البول تول. يعني لو جبنا مثلا سفير، اوكي، وحبيت ان انا اماينس دي من دي. انا كنت اتكلمت عنها في الموديفايرز اللي هي في السلسلة التعريفية، ممكن تشوفوها من الاي او اللي هو الكاردز، تمام، فوق يمين او شمال حسب اليوتيوب بتاعك. وتدوس كنترول ماينس كده. كنترول ماينس بيروح منقص على طول الاوبجكت اللي انت محتاجه، يعمل له بوليان، وكمان ما بيظهرش معاك في الريندر. عكس ما بقى تروح بقى للموديفاير وتروح مش عارف عامل ايه عك كده. وبوليان ويا وايه. من الادوات برضو اللي بحبها قوي اللوب تولز اللي هي F2. F2 ده بيعمل ايه؟ مثلا انا عملت كده اكس مثلا او واي. وبعدين انا حبيت بقى مثلا ان انا ايه اطلع بفيرتكس كده بالطريقه دي مثلا. يعني هوريكم بس ايه الدنيا ماشيه ازاي. اوكي، وعاوز اكريت بوليجون هنا. فانت F2 ميزته ان انت تقدر تعمل كده، يعني توصل ما بين تو فيرتسيز. تقدر تعمل شغل كده ايه اقرع، يعني اللي هو انت توصل ما بين فيرتسيز او ايدجز او ما شابه. يعني انا اخدت كوبي كده من ايزوليتد فيرتكس اللي هي موجوده في الماكس عادي، لكن ما فيهوش ايزوليتد ايدجز. يعني انت ممكن تدوس اف يروح موصل ما بين تو فيرتسيز بخط او ايدج. عايز 3 فيرتسيز هيروح موصلهم بفيس. 4 فيرتكس هيوصلهم بانجون ايا كان عددهم بقى، 4 5 6 ايا كان. بيروح موصل ما بينهم بالطريقه دي. انك انت تقدر تعمل توصل ما بين الفيرتيسز والايدجز بالطريقه دي كده او على طول. يعني كانه بريدج، يعني كده واف، كده واف على طول يعني. وعلى فكره اف برضو في حركه صايعه جدا، تعالوا نشوفها. ايه بقى الحركه الصايعه اللي انا بقول عليها دي؟ نفترض ان انا هختار دول كده،
يعني كده كده هختار دول بالطريقه دي وامسح الفيسز. تمام. لو اخترت ايدج ده ودوست اف، شفتوا ملاه ازاي؟ يعني انت لما بيكون في بروفايل مش مليان ممكن تملاه بالاف، يعني كده تدوس اف يروح ايه ماليه على طول. يعني لو انت يعني بدل ما تختار بقى التو ايدجز دي واف لا ده يروح مالهولك اوتوماتيكلي. يعني لو انت حتى قصيت قص راندوم كده، اللي هو انت مثلا نفترض يعني برضو من الحالات اللي بتحصل كده، ورحت واخد الاتنين دول كده اهو، شايفين عاملين ازاي؟ بس هنعمل ده بس ايه فليب كده، ونروح ايه موصلين بس ايه حاجة واحدة زيو. شايفين اتملى ازاي؟ يعني دوست فضلت دايس على اف راح ملاه مرة واحدة، فده اف 2. يعني ده الادون اف 2 ده برضو خطير جدا. لوب تولز بقى ده اخر واحد هنتكلم عنه في الموديلنج. يعني هنروح بقى جايبين كده مثلا ايه الفيس اللي فوق ده، انا عايزه دايره. ده من الامثله على فكره، هو ليه تطبيقات كتير جدا بس دي من الحاجات اللطيفه اللي بحبها فيه. هنروح بقى ايه انا عامل شورت كات ان انا ايه اعمل سيلكت باوندري لوب، دي هتلاقوها هنا اهو سيلكت سيلكت لوبس، هتلاقي في سيلكت باوندري لوب انا عاملها اد تو كويك فيفورت. تمام. يعني في حاجه اسمها كويك فيفورت، دي بتدوس كيو في بلندر شورت كاتس او اختصارات بلندر، او شيفت تاب ده في الاندستري كومباتبل. هحط لكم برضو الكي مابنج بتاعتي على اساس ايه ما نتلخبطش يعني. وانا شغال بالاختصارات اللي انا بشتغل بيها، لان هي في شويه اختلافات او في تعديلات فيها. فهحط لكم برضو الكي مابنج بتاعتي تحت يعني في الديسكريبشن. بالنسبه بقى لي سيلكت باوندري لوب كده، وبعدين هنروح على لوب تولز مثلا سيركل، فبيروح عامل لك دايره بيرفكت. يعني انت لو جيت تعمل سب ديفيجن هو طبعا هيحصل عك جامد تحت، بس ان شاء الله ما يحصلش يعني. هتلاقوا ان الشكل فوق دائري بالكامل. لو انا حبيت اعمل كريزنج يعني اللي هو كده كريز، او بصوا بقى دايره كامله بشكل يعني فعلا بيرفكت، يعني دايره مش بتهزر يعني. تقدر على فكرة تعمل ليها أي عدد من الفيرتسيز، بس ده الشكل اللي هو السهل التحكم فيه. يعني تقدر إنك أنت تتحكم في الدايرة بحيث إنها تبقى قطع دائري كامل. وفي نفس الوقت تقدر تتحكم فيها بالمش سموز أو السب ديفيجن زي ما أنتم شايفين كده بدون مشاكل خالص، على شكل يعني شوية غريب يعني. تمام. بس فده بالنسبة لي التولز او الادونز اللي انا نشطتها. طبعا في تطبيقات تانية لللوب تولز زي جي ستريتش مثلا. ده لو انت عاوز مثلا ايه الصف ده كده يتفرد يعني بشكل ما من غير ما تعمل سكيل ولا حاجة. يعني نفترض ان هو مايل كده مثلا، وانت لا انت مش عاوز ان ده يبقى كده وده كده، فبتعمل له ستريتش كانك بتشد اخر اتنين فيرتكس وتروح تريك ايه شددهم من بعض. فبتعمل ايدج سوري لوب تولز، هتلاقي في حاجه اسمها جي ستريتش، فبيروح فاردها لك. وفي طرق للفرد كتير، يعني انت تقدر تفردها بالطريقه دي او بطرق تانية يعني. طيب نبدأ بقى ايه نشتغل على الفايل بتاعنا. عرفنا التولز بتاعتنا اللي احنا ممكن نشتغل بيها او الادونز وكل واحدة بتعمل ايه. دلوقتي هندخل فايل الاوتوكاد بتاعنا، هنقول ديسكتوب كده ايه ندخل بلان انتيريور. في نقطة مهمة جدا بالنسبة لموضوع السكيل، يعني انت ممكن تتحكم في السكيل بتاعك من اليونتس هنا، او انت بتعمل امبورت تروح مدخل السكيل المناسب. يعني تعالوا كده نشوف انا اقصد ايه. لو احنا دخلنا كده هتلاقي الدي اكس اف في اليونت سكيل بتاعك. دلوقتي انت لو الفايل بتاعك بالمليمتر انت محتاج تخلي اليونت سكيل بتاعتك 0.01. تمام. لو السكيل بتاعك بالسنتيمتر هتخليه 0.1 وده نادرا يعني. فبتقدر تتحكم من اليونت سكيل هنا. لو امبيريال بتبقى 2.541 او 2.54 وخلاص، يعني 1 مش هتعمل حاجه كبيره يعني. فانت بتتحكم في السكيل بتاعك من هنا يعني، بس تكون عارف الفايل بتاعك معمول بايه. لو هو معمول بالمتر انت بتسيبها زي ما هي، زي ما احنا ايه بنشتغل على طول. ممكن برضو تتحكم في السكيل من هنا لو لقيت ان انت دخلت الفايل بالسكيل ولقيت فيه مشكلة، فبتقدر انك انت تتحكم في السكيل برضو من جوه، وده not recommended او مش مفضل انك انت تعمل كده، لا استحسن هذا.
فتقدر تغير امبيريال، هي بس بتفرق في ان انت بقى تغير من امبيريال اللي هو الفيت والباوند والحاجات دي. خلينا بس في المترك. ويعني لو قدرت يعني خلي السكيل بتاعك متظبط اصلا من جوه الاوتوكاد، يعني تخلي الاوتوكاد بتاعك اليونت بتاعتك الواحده بمتر. ده بيريحك جدا وانت شغال في بلندر، يعني لان بلندر هو الديفولت بتاعه بالمتر في كل حاجه، حتى في الماتيريالز لما احنا شفنا في الديسبيسمنت برضو ال1 يونت معناها 1 متر. تمام. اوكي، دلوقتي بقى نبدأ نشوف الموضوع ماشي ازاي. هنروح بقى على البلان بتاعنا، وفي كذا طريقة موديلنج، بس احنا قبل ما نخش على الموديلنج مود هنروح ايه مأكتفين او منشطين الفيرتكس والإدج سنتر. في بقى كذا طريقة، هناخد الطريقة الأولى اللي احنا يعني إلى حد ما متعودين عليها شوية، اللي هي الإكسترود. هل في إكسترود في بلندر؟ في، يعني في طريقتين للإكسترود. الطريقة الأولى ودي اللي هي منطقية من جوه الجيومتري. أنت عندك هنا الإكسترود مش موديفاير، الإكسترود هنا بروبرتي، يعني تعتبر زي ايه خاصيه جوه الشكل بتاعك الجيومتري، بتلاقيه من الاوبجكت داتا اللي هي لونها اخضر. فانت تقدر تعمل اكسترود بالارتفاع بتاعك، تقدر تجهز الشيبس اللي هي جوه الاوتوكاد، وبعد كده تروح عامل موديفاير. طبعا الموديفايرز بتاعت الشيبس اقل، وتروح عامل سوليديفاي. طبعا عشان متعود على السوليديفاي ان انا بدوس واي يروح جايبهولي، فهو في الشيبس لا مش كده. anyway، هنروح بقى على كده وهتلاقي فيه سوليديفاي اهو. تقدر بقى تتخن وتصغر الحيطه بتاعتك براحتك جدا. دي طريقه. تمام. وتقدر على فكره تعمل سقف وتعمل كل حاجه، بس لازم تبقى في ال 2 دي مود وتعمل fill both. لو انت الشكل بتاعك متقفل بيروح مقفلهولك بسقف وارضيه كمان. برضو نقطة مهمة ان الاكستروجن بيحصل من النص، يعني انت لازم ترفع الشكل بتاعك. فاحنا بس هنعمل نون، يعني احنا هنركز على الحيطان بس. وبعد كده بالنسبة للسوليديفاي بتقدر تتحكم في سمك الحيطة بتاعتك، يعني بتخليها مثلا 0.25 او زي ما انت عايز، يعني ده اتجاه الاوفست بتاعك، يعني لو انت عايزها لجوه او لبره. يعني في الحالة بتاعتنا ديت الاوفست بتاعنا ب1، يعني يكون في الناحية الموجبة في بعض الاماكن يعني. فانت تقدر تظبط بالاديت مود. هو الاديت مود بس بيشتغل على الفيرتيسز او النقط، لكن ما بيشتغلش على السيجمنتس. يعني السيجمنتس بتاعتك ملهاش سelection مود. دي من الحاجات السخيفة اللي ما بحبهاش في بلندر الصراحة، ان الكيرف مود يعني محتاج تطويرات كده بسيطة جدا، بس هتفرق معانا كتير قوي. يعني 3ds Max في الكيرفز التحكم بتاعه افضل شوية. فبالتالي انت عندك القصة دي شغالة مية مية. بس احنا هنطلع ناخد في الزي اكس كده ونروح ماكتفين السناب بشكل مؤقت بكنترول. يعني انت كنترول بيعمل سناب مؤقت، اكس بيبقى السناب شغال معاك طول الوقت، والكنترول بيقفله يعني بيعكس. تمام. فانت بتفتح السناب من هنا او الشورت كات بتاعه بص مكتوب اكس. تمام. نيجي بقى للطريقة التانية. ودي اللي بفضلها الصراحة، لان انت في الطريقة الاولى انت بتضطر بعد ما تخلص انك انت بتعمل اوبجكت كده وتروح مخليها مش علشان تقدر تعملها بوليان والشغل ده، لان اعتقد مفيش بوليان لل2 دي. يعني انت لو بصيت هنا هتلاقي مفيش بوليان، يعني مش هينفع، مش هيشتغل، لانه يعتبر 2 دي شيب ودي بروبرتي بس مدياله الكتلة، لكن هو في الاخر 2 دي. الطريقة التانية بقى انك انت نشيل ده، ان احنا نشتغل بالبولي موديلنج، وده اللي انا بفضله الصراحه. يعني دي التكنيك اللي انا بشتغله، بس انا بحسه الى حد ما كومبليكيتد شويه. انك انت تجيب بلين كده. بالنسبه للناس اللي هتتخض ان البلين ظهر فجاه، انا حاطه في الكويك بروبرتيز اللي هو شيفت تاب واختاره. يعني من في اللي هو بره الايديت مود بيبقى ليه كويك فيفورتس اللي هي بتنفع في المود ده. جوه الايديت مود ليا كويك فيفورتس تانية، حاجات بختارها او بشتغل بيها كتير، بحس ان انا بحتاجها تبقى تحت ايدي على طول. يعني انت اي امر في بالك ممكن تخليه كويك فيفورت، بانك انت تشاور على الحاجه اللي انت عايزها وتروح دايس اد تو كويك فيفورت لو هي ملهاش شورت كات.
تمام. يعني في حاله ان انت مش عارف الشورت كات بتاعها او انت مش عاوز انك تشتغل بالشورت كات، ممكن تخليها في كويك فيفورتس. وديت في بلندر شورت كاتس او اختصارات بلندر بتدوس كيو. لكن احنا في الاندستري كومباتبل اللي هحطه في الديسكريبشن يعني تحت، بتدوس شيفت تاب. اوكي. دي انا مش مألفها، يعني هو شيفت تاب ده كويك فيفورت في الاندستري كومباتبل باي ديفولت. اوكي. طيب. فبالتالي ده البولي موديلنج العادي. تعالوا نشوف التكنيك بتاعه ماشي ازاي. هنشتغل بالاكسترود عادي جدا، وبعدين هو في 3 دي اس ماكس انت بتدوس شيفت وبتسحب. هنا لا، مش بتدوس شيفت، يعني انت لو دوست شيفت وسحبت بيعمل سيلكت. تمام. فهنا بتدوس ميدل كليك. ده شبه الشيفت اللي موجود في 3 دي اس ماكس يعني. تمام. شبهه بنسبه كبيره. وفي ميزه انك انت تقدر تحدد المحاور اثناء وانت شغال. يعني انت مثلا بتلاقي الماوس بتاعك بيروح كده ومش قادر تمشي في الاتجاه ده، يعني لتحت لاي ظروف يعني، بتدوس واي بيروح ظابط لك الاكس اللي انت عايز تشتغل عليه على طول. باختصار الايه الاكس اللي انت محتاجه كده اهو. ميزه بقى البولي موديلنج دي حاجتين: انك انت تقدر تتحكم في سمك الحيطان حتى لو في فاريشن، يعني حصل ان في اختلاف في الحيطان بتاعتك وانت عاوزها متصله لاي سبب، يعني انت عاوزها انها تكون ايه، حاجه كده كتله واحده تقدر تمسكها بدون ما يحصل مشاكل. فده يبقى كده الطريقه دي هتبقى مناسبه ليك. وفي نفس الوقت انت بتقدر تعمل لوب كاتس باريحيه، غير لما انت بتكون شغال اصلا بالطريقه الثالثه اللي احنا هنشوفها، او بالاكستروجن العادي اللي احنا شفناه من شويه. اوكي. فبالتالي احنا نقدر نعمل كده. اوكي. ونسناب سناب على دي، ونستخدم اف على طول بيعمل ايه كونكشن ما بين الحاجه. تمام. اقدر اكمل بقى الباقي، لكن انا يكفي بالنسبه لي الفراغ ده، لان احنا هنشتغل في الاخر على الحيطه ديت بس، يعني مش هنشتغل على الفراغ كله. فتعالوا كده نشوف برضو الميزه في الحكايه دي، ان انت تقدر تعمل اكسترود وتعمل لوب كاتس براحتك بشكل جامد جدا. يعني بتلاقي كل الحيطان بتاعتك كوادز، والحياه مريحه في حاله ان انت عايز ايه تعمل اديشن. في بقى طريقة برضو أنا ساعات بستخدمها، يعني هي مش دي العادي يعني بتاعي، لكن بستخدمها في بعض الأحيان. وهي طريقة إنك أنت تمشي بسنجل لاين وتديله سوليديفاي، بحيث إنك تفتح بشكل أسرع. يعني بقى ما تقعدش بقى تعك في إنك أنت تفتح من الناحية دي والناحية دي، والشغل اللي إحنا كنا هنشوفه من شوية ده. تمام. فبالتالي الطريقة اللي برضو بستخدمها اللي هي طريقة السوليديفاي. هنروح بقى عاملين ايه، ماسحين الفيرتسيس كلها، وبعدين نجيب الفيرتكس دي ونبدأ نشتغل بالسوليديفاي. وتعالوا نشوف ايه الميزة اللي فيه. الابروتش اللي برضو بفضله ان انت ايه كل حيطة تكون منفصلة، يعني ما تلاقيش ان انت ايه الحيطان بتاعتك متصلة ببعض، خاصة لو سمكهم مختلف. يعني انت لو سمكهم واحد، لا خلاص خليهم حتة واحدة مفيش مشاكل، يعني زي ما انا بعمل كده دلوقتي. في عندك هنا الحيطة دي اتخن من الحيطة ديت، يعني دي سمكها مختلف. فبتلاقي نفسك بقى ايه محتار بقى يعني شغلانة سودة. بس انا عايز اوريكم حركة ظريفة جدا في السوليديفاي، بس نخلص الاول تقفيل للفراغ ده. تعالوا كده نشوف نجرب حاجة في السوليديفاي. احنا لو عملنا سوليديفاي على طول كده، يعني احنا هنعمل بس اكسترود، يعني نديهم شكل. اوكي. بتقدر تحدد ارتفاع الحيطة بالمتر عادي جدا من هنا كده، مثلا 4 متر بما انه دور ارضي يعني. وتقدر تعمل لوب كاتس برضو، يعني مفيش اي مشاكل، دي ميزه. بس انت هنا مفيش سيكنس. طب انا ادي سيكنس ازاي، وايه اللي ممكن اعمله في السوليديفاي برضو بيديني مزايا ان انا يبقى الموديلنج بتاعي اسهل؟ لو احنا عملنا السوليديفاي العادي بتاعنا، اوكي لذيذ، وبعدين هندي ايفن ثيكنس. اوكي كده احنا خلينا كل الحيطان 0.25 مثلا. ممكن نخليها كده عشان تبقى 0.25 بوزيتيف، يعني ملهاش معنى تبقى في النيجاتيف اوفست ودي نيجاتيف كوانتيتي هنا في السيكنس. اوكي. فبالتالي كده ده منظر الايه الاوفست بتاعنا وشكل السوليديفاي. في الماكس كان بيحصل حاجه مش لطيفه شويه. لو انا جيت اعمل كده مثلا ورحت جايب الايدج ده كده وعملت شيفت يعني اكسترود، بيحصل المشكله اللي مش لطيفه دي.
يعني بيحصل زي بعجرة كده بسيطة يعني، بس بعجرة ايا كان يعني، مش حاجة لطيفة احنا مش عاوزين نشوفها. الت اكس بس عشان تعرف تختار ايه الايدجز اللي تحت. هل في بلندر بقى طريقة ان انت تضمن ان السوليديفاي بتاعك يكون ايفن على كل الاتجاهات، حتى لو كان طالع بايدج تي فيرتكس كده؟ دي تعتبر تي فيرتكس. يعني ايه؟ يعني الايدج دي والايدج دي والايدج دي مشتركين كلهم في نقطة واحدة، يعني ثلاثة اكتر من حرفين او ايدج، تو ايدجز مشتركين في نقطة، فبتديك حرف التي شبه حرف التي شويه يعني. تمام. فدي مش موجوده في الماكس، ليها حل يعني؟ ملهاش حل، بيحصل لخبطه وبيحصل اشواك كده وبتطلع مشاكل جامده جدا. في بلندر بقى عندك حاجه خارقه جدا اسمها الكومبلكس سوليديفاي مود. ده خطير جدا، ده بيديك بقى ايه الاكسبيرينس بتاعت انك انت تقدر تعمل تي فيرتسيز وتويلد الحيطان كلها، حتى لو كان الاورينتيشن بتاع الحيطه مش مدي فرصه انك انت تدي يعني زي ما انتم شايفين يعني. ده ويلدد تماما يعني، ده ملحوم بده، وزي ما انتم شايفين الشكل ما فيهوش مشاكل، يديك الاكسبيرينس بتاعت ريفت شويه يعني، ان انت تقدر تتحكم في الحيطان وهي ملحومه ببعض عادي يعني، ما فيش اي مشاكل، مش لازم تفصلهم عن بعض يعني. فبالتالي دي برضو طريقة من الطرق الايه اللي انا بشتغل بيها، لان انت تقدر تعمل لوب كاتس برضو، بس في حالات محددة شوية، عشان الحيطة دي فيها فيرتكس يعني الى حد ما مش مظبوطة قوي انها تدي لوب كات. فعشان كده مش بحب ان انا اعمل الحركة دي لاي حالة يعني. انت حتى ساعات في بعض الاحيان الكومبلكس مود ده ما بيشتغلش كويس لأي سبب يعني، فأنت حاول إنك تخلي الحيطان بتاعتك مفصولة، ودي ليها ميزة تانية برضو. يعني نعمل مثلا separate selection. أوكي. فلما بعمل separate selection كده الحيطة بتاعتي اللي بالسمك كده هقدر أتحكم فيها لوحدها كده. يعني أقدر إن أنا أعمل كده، يعني كل الحيطان اللي بسمك معين تخليها في اوبجكت منفصلة، وتقدر إنك تتحكم في السكنس بتاعها. في طبعا التحكم بالفيرتكس جروب، ودي انا شايفها عبقريه جدا. تعالوا نشوف بتعمل ايه. نفترض ان انا هتخن الحيطه دي حاجه كده، بس هعمل ديمونستريشن للفيرتكس جروب، بس لعلمكم ما بتشتغلش في الكومبلكس كويس، لان انت برضو مش مدي سمك متزن للحيطان يعني، ما تلحمهاش يعني. فهندي فيرتكس جروب كده، وبعدين هنجيب الايدج اللي فوق مثلا، ونديها ان ديت الويت بتاعها بصفر مثلا. اي فيرتكس تانية الويت بتاعها بواحد اساين. اوكي. يعني اي فيرتكس تانية، هي الايدج دي بس اللي واخده ويت بصفر، فبالتالي يبقى كل الفيرتسيز التانية واخده بواحد. اوكي. طيب نيجي ندي رقم منطقي شويه، ندي مثلا نقول ايه، اتنين. اوكي. فمعنى كده ان الويت اللي هو ب 0.1 هيديني 0.2 من فوق و2 مترز من تحت. اوكي. فلو انا جبت كده هتلاقي ان هو هرم لك الايه السوليديفاي بتاعك، يعني بيبقى شكل ايه يعني مختلف شويه، تقدر انك انت تعمل سوليديفاي بطريقه مبتكره جدا. تعالوا نشوف لو احنا لعبنا في الويتس شويه بتاعه الفيرتكس جروب مثلا. خلينا الويت ده مثلا 0.1 هيبقى من فوق 0.2 تمام، ومن تحت 2 مترز. يعني ده السوليديفاي بتاعنا، وهتلاقيه اكسبوننشالي بيشتغل يعني. فجامده جدا الحكايه ان انت تقدر تفصص السمك بتاع السوليديفاي بتاعك، بحيث ان انت تقدر تعمل اشكال مبتكره يعني. تمام. جميل قوي. فالسوليديفاي موديفاير على فكره على قد ما هو شكله بسيط، بس مليان يعني مليان حاجات. هنعمل جوين تاني جدا يعني عادي خالص، وممكن بقى تفصل من جوه. يعني انت ممكن تعمل بالفيرتكس جروب الحركه ديت، فبالتالي تقدر تدي برضو نفس الشغل يعني. هو طبعا الفيرتكس جروب هنا ايه، واخد هنا ده السمك الكامل والباقي كله صفار، فانا لا، انا هعمل كده واساين اول كده. تمام. وهخلي الحيطه دي بس هي اللي سمكها انا عاوزه اتخن مثلا، بس هو هنا بقى بياخد بالسكنس اللي انت حاطه، ان هو ده الماكسيموم يعني، دي القيمه اللي هيظبط بيها. يعني انت ممكن تديله ب1 تمام، وبعدين ايه تظبط بقى من الفيرتكس جروب تاني. انا عايز الباقي كله 25، فبالتالي الحيطه دي واخده القيمه بتاعتها مثلا ايه، خليها 0.5 مثلا، على اساس تبقى 0.5 كسكنس للوول بتاعتها. وبعدين كنترول اي
وتخلي الويت بتاعتك 0.25 اساين. كده انت خليت كل الحيطان 25، والحيطه دي بس هي اللي ايه، اللي نص. تمام. ده على سبيل المثال يعني، دي كلها طرق تقدر تعمل بيها موديلنج يعني. انا شايف ان الطريقه دي مش وحشه خالص برضو. الموضوع ان انت تعمل سوليديفاي وتقدر انك انت تعمل الشغل بتاعك كده، وتروح مثلا ماسح الفتحه بالطريقه دي. وده احتمال الموديل اللي احنا هنكمل بيه، اللي هو السوليديفاي موديل يعني. بحب السوليديفاي في حته ان انت تقدر تفتح بشكل سهل جدا المربعات بتاعتك، او حتى تشكيل معقد يعني. تقدر تعمل الشغل ده باللوب كاتس على طول، تك تك تك، وتروح ايه، مظبط كل حاجه. جميل. نبدا بقى نشتغل على ايه الشغل بتاعنا. هو طبعا هنا مفيش فتحه هنقفلها تاني اف. اوكي. مش لازم تحط الشباك لانه هو بعيد عن الموضوع او السبجكت اللي احنا هنشتغل عليها اللي هي هنا يعني. فبالتالي احنا ممكن نحط بس ايه العوارض بتاعته. طب ليه مش هحط الازاز؟ لان الازاز هيسد لي الضوء حتى لو هو شفاف، لو هو جلاس، وبيبوظ الريندر جامد جدا يعني، بيخليه مشوه شويه. فاحنا ايه، هنظبط بس ايه الحيطه بتاعتنا بحيث ان هي تبقى شويه قريبه يعني، تبقى على الاقل الاوتلاين بتاعها ماتشنج مع الايه الشغل يعني كده. تمام. زي ما اتفقنا بقى، انت لو عاوز يعني variation في السيكنس والكلام ده، يفضل انك انت تفصل الحيطه كده، تعمل separate وتشتغل بالسيكنس بتاعها مختلف. اوكي. اوكي. تمام. نبدأ بقى ايه، نحط السقف بتاعنا والدنيا بتاعتنا كده اهو. الأرضية الأول كده، ونقفلها كده. اوكي، ده مثلا الأرضية. وبعدين ناخد السقف كده سيبريت. ممكن كنت تاخده كوبي من بره عادي يعني. اوكي، بس كده. فكده عندنا الأرضية والسقف، هنديهم سوليديفاي لذيذ لفوق لتحت بقى، على حسب انت القطاع بتاعك ماشي ازاي. طيب احنا بعد بقى ما ظبطنا الاسقف بتاعتنا كمان الخارجيه، يعني هي نفس البروسيجرز تقريبا، بس الفرق بس ان انا ايه كونت حيطان جديده وقفلت الفراغ ده كمان، على اساس ان احنا ايه ما نحتاجش ان احنا نعمل فيه اي حاجه يعني. هو تقريبا هنعمل شويه فتحات كده يعني. ده برضو طرق من انا بحب السوليديفاي عشان كده يعني، تقدر انك انت تعمل لوب كاتس على طول، تحدد ارتفاع الحاجة بحيث ان انت ايه لما تيجي تفتح بتفتح على طول يعني، ما بتحتاجش انك انت تعمل ايه بوليان او الكلام ده. بس احنا هنضطر دلوقتي يعني نعمل بوليان، او هنشوف برضو ايه ايه الطرق التانية اللي انت ممكن تستخدمها في حالة ان انت البوليان بتاعك ما اشتغلش بشكل كويس. بس وبتروح بقى ايه مفتح في الاماكن اللي محتاجة تتفتح. في حالة الشبابيك دي بعد ما هنفتح هنقفل بس الشبابيك اللي محتاجة تتقفل. فيعني عشان برضو تبقى، اعتقد ده هيبقى موجود معانا يعني، بس عشان برضو نبقى عارفين ازاي الشباك بيتعمل بطريقة لذيذة جدا. نقفل كده. alright. وبعدين تيك تيك. وبعدين ممكن نروح ايه مطلعين ده شويه، ونروح مختارين دول insert view، وبعد كده individual ونخليها 0.05 مثلا. ممكن تعمل 2 insets يعني، insert كده مثلا 0.05 وبعد كده insert تاني يعني تعمل 0.05 كده، وبعدين تروح ساحب من البتاع الصفرة دي تاني كده 0.05 تاني، بس يكون individual على اساس يعني ان يديك البوردرز دي. تمام. يديك الحلق وبعد كده الشباك. هنشوف بقى نقسمه ازاي بحيث انه يدي سوليديفاي. انت ممكن لو انت عاوز سمك اصغر شويه 0.025 على اساس يبقى رقيق يعني برضو ممكن، بس هيبقى سمكه صغير يعني. اتس اب تو يو. تمام. وبعد كده نروح عاملين سبليت للايه للازاز لوحده، وممكن نعمله سيبريت خالص عشان نريح دماغنا. وبعد كده بقى نخش على الظرف دي. هنعمل حركتين، هنعمل سوليديفاي الاول
اوكي، ونخليها مثلا بوينت 1. اوكي، ده التوتال. طبعا في شويه حاجات هتبقى اصغر من كده. الازاز خليته برضو سوليديفايد، مش مشكله. ممكن تغير الاتجاه بتاع السوليديفاي بتاعك. بفضل بالنسبه للازاز تخليه في النص، يعني على اساس ايه، لما تحب تحركه شويه كده. ونخليه بوينت 02، ونحركه سنه كده. بالنسبه بقى للشباك، في حركه في بلندر بتعجبني قوي، يعني انك انت تقدر تفصل الحاجات دي بحيث ان انت تدي كل حاجه مقاس. فتعالوا كده ايه، نفصل الشباك الاول كده اهو. لازم الكرسر بتاعك يعدي على النقط، وبعد كده هنروح عاملين له سبليت لوحده. بعد كده نعمل ايدج سبليتنج، يعني نروح عاملين الضرفه دي تكون سبليت برضو، بس المره دي ايدج سبليت، يعني في ايدج سبليت وفي سبليت. السبليت دي هتعمل لك كوبي من الايدجز، احنا مش عاوزين كده، احنا عاوزين نفتح في الايدجز بحيث ان هي تكون تو اوبجكتس منفصله زي كده. تمام، هي شبه الريب شويه، بس دي طبعا بتحكم اعلى. لو انت عاوز تفصل دي كمان ممكن يعني تعمل سبليت برضو. اوكي، فهت بس شفت بقى السبليت راح عامل لي كوبي من الايدج، انا مش عايز كده، بتخلي ايدج سبليت. ده سبب ان انا عملت سبليت دلوقتي على اساس تشوفوا الفرق، عشان في لخبطه ما بين سبليت وايدج سبليت. تمام. طب انا بعمل كده ليه؟ يعني ايه الفكره ان انا بعمل سبليتنج؟ ان دي تكون element كده، وديت تكون element، يعني الشباك ده فوق لوحده وهكذا. دلوقتي هتشوف يعني دلوقتي احنا هنعمل ده برضو هنخليه في النص يفضل، يعني تخليه في الصفر وبعدين تحركه في نص الحيطة، يعني تخلي يعني زي ما انتوا شايفين كده ده البلان اهو. فانا هحركه في نص الحيطة بحيث انه يبقى لطيف. وحتى ممكن نعمل alignment لدول كده، يعني snap selection to active. فده كده بقى في نص ده، يعني في نفس الاوريجن. تمام. طيب، هنخلي الفيرتكس جروب بتاعت الناس اللي في النص دي، انت لو عايز تشوف الاديشن بتاعك بتدوس على دي. فدي عايزها بسمك، واللي بره دي اقصى سمك، يعني دي سمكها يكون اقل سنه. فهنروح على الفيرتكس جروب نعمل واحده جديده، ونخلي الويت بتاعها مثلا النص، ونعمل assign على اساس تبقى 0.05، وديت تكون بواحد اللي هي الاطار الخارجي. بعد كده نروح على solidify ونروح عاملينه vertex جروب. تمام، فهيديك سمكات مختلفه للشباك. شيفت اي عشان يعمل ايزوليت، او فيو لوكال اسمها كده يعني. تمام، فانا كده عندي الازاز لوحده والشباك لوحده وهكذا. تقدر تعمل الكلام ده بشكل تفصيلي اكتر، ان انت تخش على الحاجات دي، يعني الازاز ده اللي هو الشبابيك اللي فوق دي، وممكن تديها فيرتكس جروب منفصل تاني. يعني ان انت تديهم مثلا ان هم يكونوا ادخن سنه من اللي تحت، فتعمل اساين كده، فتلاقي ايه، في فواصل بطريقه لذيذه جدا بدون ما تكسر في الموديل بتاعك او تعمل له سيبريشن كذا مره، كما بيحدث في 3ds max. اوكي. طيب، جميل جدا. طبعا احتياطيا نخليها ايفن سيكنس، بس هو مفيش مشكله ما دام يعني مفيش 3D ديفورميشن، مش هتقلق قوي من الايفن سيكنس، بس احتياطيا يعني. اوكي. نبدا بقى نشوف برضو موديفاير ظريف جدا اللي هو بيفل. بتقدر تستعيض عنه انك تروح الماتيريال وتعمل بيفل نود، بس انا شايف ان يعني البيفل نود ما بتشتغلش في الاوبتكس، فعشان كده ما بستخدمهاش. يعني بستخدم اللي هي البيفل بتاعت الموديل. بتديك شياكة لشكل الموديل بتاعك، يعني تحس انه موديل معمول باحترافية. يعني كده بص، يعني تحس ان في فواصل وكده. بس انا مش عايز انا الاركان تكون برضو متشنفرة كده، يعني ممكن تدي 2 احساس تبقى سموز يعني. اوكي، وتخلي انها باي انجل، ديت بتلغي لك الحاجات دي وبتدي بروفايلنج شكله بروفيشنال، يعني شكله حاجه كده محترمه. كل ده اوبجكت واحد، يعني متصل ببعضه تماما. السبب بقى ان انا فاصل الازاز عشان انا هستثنيه من الريندرنج، يعني انا هخلي الازاز ده ما اشتغلش معاه في الريندر. طيب، احنا كده ده بالنسبة للشباك تقريبا. يعني طبعا احنا ممكن نعمل assignment مبدئي للماتيريالز عشان ما تتوهش لما تيجي تشتغل. بانك انت يفضل انك تسمي الماتيريالز باسماء يعني منطقية شوية، يعني ما تسميش ايه فاينل والحاجات العجيبة دي. لا، خليك كده ايه، راسي كده ولذيذ عشان نحبك. تمام. عملت ماتيريال تانية اللي هي جلاس، بس هي مش هتشتغل هنا لان يعني مفيش حاجة فيها جلاس هنا. فبالتالي هنروح ايه، حاطين ازاز.
بس ونروح شايلينه عادي. ونخلي الالومنيوم نخليه اسود. اوكي، ده يعني احتياطيا بس يعني، لكن هو غالبا هنغير شويه في الماتيريالز، وبعدين هو يعني مش هيأثر معانا في حاجه. طيب، من الحركات برضو اللي بحبها قوي في بلندر موضوع ان انت تقدر تعمل فتحات سريعه جدا بالطريقه اللي احنا هنشوفها دلوقتي. هنروح على الايتم، بعد كده نخلي المقاسات بتاعتنا مظبوطه، بعد كده هنعمل ديسيبل، بعد كده نعمل ابلاي للسكيل بتاعنا. اوكي، فالدايمنشنز بتاعتنا كالاتي، هتبقى 2.5 اعتقد كويس بالنسبه لارتفاع الارش، وعرضه 1.5 او 1.25 او حاجه زي كده، يعني في اللطيف يعني. لا 1.5 يعني مش هتخسر، ده ريسبشن مكان يعني، يعني ريسبشن تحت يعني في المدخل. اوكي، نعمل حاجه زي كده مثلا. وتعالوا نشوف الحركات بقى. هنروح جايبين هنا كده ونعمل بيفل، هنشوف في حاجه كده هتحصل، وفيرتسيز، ونعمل كلامب وكده. هتحس ان القرش مش دائري قوي، يعني في مشكله شويه. فاحنا عشان نعالج المشكله دي لازم نعمل ابلاي للسكيل بتاعنا. يعني بص، هو 0.83.75 ده السكيل. فانت اي حاجه هتعملها جوه هنا هتبقى بالسكيل ده في الاتجاهات المختلفه. يعني في الاكس هيبقى 0.8 من السكيل الاصلي بتاع الاكس. فاحنا مش عاوزين كده، احنا عاوزين نظبط حالنا. فهتروح على ابلاي سكيل، بحيث انك انت تظبط الليله خالص، تلاقي البيفلنج بتاعك ماشي سليم. اوكي، ونجيب فيرتسيز، كلامب اوفرلاب، وايه كده. كده انت عملت ايه، ارش. اوكي، زود السيجمنتس زي ما انت عايز، بس بحيث انك انت لو حبيت تعمل حاجه بعد كده الدنيا تبقى سلسه يعني. اوكي، هنعمل حركه كده ونشوف مشكلتها ايه. انا يعني عشان كده السرعه الى حد ما بطيئه شويه في ان احنا بنطلع حاجه يعني. كنترول ماينس، وهتلاقي البوليان بتاعك اشتغل زي الفل. طيب تمام، بس في مشكله كده غريبه قوي. الحيطه مش واخده سمك يعني، او اللي هو متفرغه كده. يا ترى ليه؟ ده علشان انت لما تيجي تعمل الحركه اللي احنا عملناها دي، الفيرتسيز اللي فوق دي بتبقى مش ويلدد، او يعني في فيرتسيز داخله في بعض. يعني غالبا لما البوليان بيلخفن كده، يبقى في تو فيرتسيز داخلين في بعض في اي اوبجكت بقى، سواء ده اللي هو السوليديفاي اللي احنا عاملينه، او الايه الارش. وهنا المشكله بتاعتنا في الارش مش في الايه في الحيطه، لان الحيطه اصلا معمول لها سوليديفاي موديفاير، مش معموله موديلنج يعني. مش معموله موديلنج كسيكنس يعني. فاحنا هنروح كده ونعمل ميرج فيرتسيز باي ديستانس، هتلاقي المشكله اتحلت. بس كده. يعني انا عملت دلوقتي ويلد الفيرتسيز، بس ما تعملش ويلد قوي كده لان كانت المسافه كبيره شويه. باي ديستانس نخليها 0.001 حاجه كده في اللذيذ. بس كده، تقدر بقى تلعب زي ما انت عايز. لدرجه ايه بقى؟ ميزه البوليان في بلندر ان هو مش مرتبط بموديفاير ستاك. يعني انت في 3 دي اس ماكس بيبقى البوليان الاوبجكت بيبقى جوه، هو في بس مش عارف كذا موديفاير، شكلي دوست كنترول ماينس او كنترول بلس كذا مره فحصل المشكله دي. المهم يعني، فانت عندك الموديفاير اهو، بي تول بلين 17 ايا كان، وعندك الايه الارش اهو. فالارش ده اوبجكت، فانت ممكن تعمل فيه اي حاجه. يعني انت ممكن نعمل اري مثلا، نعمل اري في اتجاه الواي مثلا 1.2 وده بزيرو، فتقدر انك انت تعمل مثلا ايه كذا ارش بالطريقه دي مثلا، زي ما انت عايز. يعني ممكن تعمل حاجه زي كده وتشوفه في الريندر كده يديك افكت لذيذ على فكره، مش وحش. بس ايه، مش ده، ما اعتقدش انه هيبقى لطيف قوي ان احنا نشوفه بالطريقه دي، لان احنا اصلا الانسبيريشن بتاعنا يعني اللي احنا هناخد منه الشكل تقريبا هو شكله كده، عشان بس الناس تاخد المرجعيه بتاعتنا. لازم يكون في حاجة انت ايه بترجع لها برضو، علشان ايه، لما تيجي تألف يبقى انت بتألف على ارض صلبة. يعني انت مش بتألف وخلاص. فده الايه الشكل بتاع الصورة اللي احنا ايه هناخد منها الالوان والكلام ده في الخامات ان شاء الله في الدرس الجاي. فبالتالي زي ما انتم شايفين كده ايه، صبار وشغل عالي. اوكي، فاعتقد ان احنا مش هنحتاج كل الارشات ديت. يعني هو بس قرش واحد هنظبطه، بحيث ان احنا ايه يعني يبقى
منشن على حيطة فاضية. هو انا بتعامل كاني في environment design حقيقية، يعني مش اللي هو مجرد بس ايه artistic approach، اللي هو انا بعمل حيطة وعليها شوية اشكال والكلام ده كله واقول لك ايه من اعمالي. يعني انت لو مبتدئ اعمل شغل من اعمالي، اللي هو ايه، تجيب حاجة مشهد فعلا متنفذ خلاص اللي هو زي كده، وترسمه من الاول وتوصل للنتيجه، شف شكل الباب، شف كل حاجه، وحاول انك انت تعمل ماتشنج للصوره بحيث انك انت ايه، تحس انك انجزت، وخاصه في الاول. لكن في العمليه التصميميه الحقيقيه انت بتبقى ملتزم الحيطان والشغل بتاعنا اللي احنا رفعناه من الاول. ده الفرق يعني ما بين الصوره الحلوه والصوره الصح. احنا بنحاول نعمل صوره صحيحه، مش معناه انها تكون مبهرة اظهاريا، يعني كاظهار مش ممكن ما تكونش قوي على فكرة، يعني ممكن تعمل اظهار خفيف ولذيذ يعني ويطلع برضو شكله حلو. ده بمعناه ان التصميم بتاعك ناجح او تصميم كويس. يعني انت كل ما بيكون الشكل المبهر، او اللي هو انك انت توصل بقى للصورة الحلوة في الاخر بقى، اقل، يعني مجهودك بيكون اقل، معناه ان التصميم بتاعك مساعد ان هو يوصل للصورة الصح والحلوة في نفس الوقت بطريقة اسهل. يعني انت اعمل الصورة الصح الاول، بعد كده حاول توصل للصورة الحلوة بانك اظبط بقى الشمس، الاضاءة بتاعتك، مش عارف ايه. دلوقتي احنا عاوزين نحط حاجة من بره، ايه رأيكم نروح عاملين كده import، وبعدين اف بي اكس، يعني نزلت موديل من 3 دي سكاي وعاوز ادخله جوه بلندر وعايز اظبطه بقى بعد كده من كومبريسد مثلا. سوفا هتلاقي في ناس بتعمل اكسبورت، وفي بتلاقي الفايل بتاعك بره عادي يعني. انا من الناس اللي بتحط فايلاتها بره يعني. او سوفا ميسينا فيري. اوكي. ساعات بيكون التكستشرز بتاعتك اوكي، يعني كبي بي ار، يعني هتلاقي البامب والجلوسي والحاجات دي موجوده، بالذات في الاف بي اكس. الاف بي اكس بيدعم القصص دي. بس اغلب الوقت بيحصل المنظر الكئيب ده، انك انت بتلاقي الكنبه ما فيهاش ماتيريالز. فتظبيط الماتيريالز ده زي ما اتفقنا هيكون بعدين. الميزه برضو ان الراجل اللي عمل الموديل ده عامله قطعه واحده، فبالتالي احنا مش محتاجين نعمل له جروب ولا اي حاجه. فهنحركه بس ونحطه جنب الايه الارش بتاعنا اللذيذ. شفتوا اللذيذ دي؟ نحطه كده اهو. وبعدين نجيب الكاميرا بنت اللذينه دي اللي احنا كنا بنصور بيها من شويه، ونصفرها تماما، نخليها 90 اكس، يعني 90 في اتجاه الاكس و90 في اتجاه الزد، على اساس تبقى ايه ماشيه في اتجاه الاكس كده بس. وندوس اف 4 هتلاقيها موجوده. طب انا عايز اتحكم في الكاميرا بتاعتي بحيث ان ايه السين بتاعي يبقى لطيف يعني. بسيطه جدا، هتروح على فيو وبعد كده كاميرا تو فيو. انا عاملها الصراحه من الحاجات اللي انا ايه عاملها كويك فيفورت في الاوبجكت مود كده اهو، بحيث انك انت تبقى مرتاح يعني في الموضوع ده. هي بس محتاجه تتشفت شويه كده، ما تبقاش قريبه قوي من الباب يعني. وبعدين نشيل الكاميرا تو فيو. تعالوا نشوف شكلها كده بحب انا اعمل ريندرنج. الشباك ده باين، يعني هو انت ممكن لو حسيت ان حكايه الشبابيك والكلام ده بيضايقك ممكن تطنش، بس انا ما بفضلش انك انت تمشي بفيجواليزيشن لمجرد انك انت عايز توصل لصوره حلوه، يعني مش ان انت بتحاول تعالج المشاكل الاصليه اللي في الفراغ عندك. دي من احدى المشاكل ان انت بتلاقي مثلا الشباك بالشكل ده، وممكن بقى انت بتعقد نفسك اكتر انك انت تخلي اتجاه الشمس كمان يدخل معاك في المعادله، بحيث ان انت ايه تشوف هل الشمس بتدخل كده فعلا في الوقت ده ولا لا. يعني تشوف في الدايز كده هي بتتحرك فين، وبيبقى شكلها ايه الساعه مثلا 4 العصر، وبتشوف هتتصرف ازاي كظل او مثلا كده، وهكذا. فاحنا في اغلب الاحيان يعني احنا بنظبط الظل بحيث ان الصوره تطلع شكلها لذيذ وخلاص، يعني لان غالبا مش ده اللي بيفرق قوي في شكل التنفيذ، يعني دي حاجه بيئيه تماما. بس ساعات والله في ناس تقول لي ايه، طب هي هل فعلا الاضاءه تبقى كده؟ بس ده يمكن 1% من الناس اللي سالت عن ان الاضاءه دي فعلا هتبقى بالمنظر ده، او الشادو ستادي بتاعتك دي مظبوطه ولا لا. نادرة شوية، بس يعني برضو لو انت عاوز بتقدر تتحكم فيها من هنا.
وطبعا لما نيجي بقى لمساله الريندرنج، يعني انا مثلا ايه، لا انا احب مثلا ان الشادو بتاعي يبقى داخل من الناحيه التانية، انا حر يبقى داخل كده مثلا، بحيث ان الدنيا دي تبقى بيضة وفي كونتراست كده لطيف مثلا. ده انت ذوقك كده. لا التاني يقول لك لا انا عايز الواقعية، ان انا ابقى فعلا بعمل الديزاين بتاعي زي ما هو موجود في المكان اللي انا بصممه فيه. دي بقى اذواق يعني، فاحنا هنشوف بقى الاضاءات والشغل ده بعدين ان شاء الله. المهم نيجي بقى للعناصر التانية. طبعا انا دخلت الاف بي اكس خلاص بالنسبه للعنصر اللي انا محتاجه. وبعدين هنروح بقى ايه لبوليجونيك دوت، يعتبر بلجن انا شاريه، يعني شاريه بفلوس فعلا. ممتاز يعني، بيديك اشجار بطريقه رهيبه جدا، يعني انواع اشجار كتير بشكل محترم يعني، وبوتس برضو. فاحنا ممكن نشتغل بالبوتس دي. انا شايف ان البوت دي شبه دي شويه، يعني هي مش زيها قوي بالظبط يعني، لكن قشطه يعني ممكن تشتغل معانا حلو يعني كموديل يعني. والموديل بينزل معاك في الكرسر زي ما انت شايف كده. ميزه البوتس ان احنا ممكن نتحكم في حجمها، يعني مش هيجرى حاجه. وبعدين هنروح عاملين سبون اسيد تاني ونشوف البلانتس كده عندنا، هل في بلانتس ظريفه. البلانتس طبعا غير السيكولنتس اللي هي الصبارات يعني. فاحنا ممكن نحط صبارة كده شكلها لطيف بعيدا عن حجمها الاصلي يعني. هنصغرها طبعا شوية، تدينا شكل جامد كده في المشهد يعني. اهي اوكي. بما انها نبات يعني مش هنقدر نتحكم في شكلها قوي في الحقيقة يعني. بس هي لو حاجة artificial ممكن طبعا تطبع او تعمل لها اي حاجة. نخليها طويلة شوية ممكن كده. تعالوا كده نشوفها في الريندر هيبقى شكلها ايه. زي ما انتوا شايفين كده ايه الكاكتس بتاعنا او الصبار، والبتاع البنكر المستفزه دي عشان الماتيريال بتاعها مش موجود. انت ممكن لو انت متضايق قوي من الماتيريال بتاعتها بما انها مش موجوده كده كده، بتقدر انك انت يعني تغيرها خالص، يعني تخلي مثلا برنسبل شيدر دي ريموف وبعدين تحطها تاني. يعني تحط البرنسبل شيدر بتدوس بي بترجع تاني. ممكن حتى نغير لونها شويه لو انت عايز بس ايه سامبلنج يعني للشغل بتاعك قبل ما تشتغل يعني. طب جميل قوي. في ايه تاني؟ هل احنا محتاجين حاجة هنا؟ اعتقد ان احنا محتاجين حاجة هنا يعني اكيد. مش هنسيبها سادة كده. فانا شايف ان هو برضو الستايل ده فيه نقطة، ان انت فيه الحاجات اللذيذة دي اللي هي الوايرز الخفيفة قوي ديت ومتعلقة كده بطريقة معينة، لكن هي في المشهد ده مش هتشتغل قوي. يعني احنا محتاجين حاجة تانية، محتاجين مثلا شكل بنفس الستايل ده يمشي معانا هنا اهو. فده هنعمله ازاي؟ بسيطة جدا، تعالوا نشوف كده ممكن الواحد يعمله ازاي. هروح كده وبلين كالعادة، وبعدين ايه نصغره شوية. هو صغر قوي مش مشكلة. وبعدين نبدأ بقى نشتغل كده اهو مثلا. وبعدين ايه هقسمه 4/4 واروح ايه اعمل كده. وبعدين select boundary واروح loop tools circle. طبعا انت ممكن تجيب عنصر انت يعني مش شرط ان انت تعمله موديلنج، بس انا عايز الناس يبقى عندها الثقافه ديت ان انا مش كل حاجه لازم اجيب لها موديل جاهز يعني. كنترول بي وبعد كده نروح فيرتكس، هيروح عامل لي كواد برضو هنا. بس المشكله بقى ان انت ايه دول ما بقوش كواد خلاص يعني، دول بقوا انجونز. فعشان احل المشكله دي لازم اوصل القصه كده يعني كريس كروس كده. تمام. فازاي هنعملها الحركه دي؟ هتروح عامل كده. في ميك لاين على فكره لذيذ جدا اهو، ميد بوينت وكده، وميد بوينت اهو وكده، وميد بوينت وكده، وميد بوينت وكده. جميل قوي. فكده بقى ايه حاجه ستيبل ان شاء الله. اتمنى انها تطلع دائريه لان انا حاسس انها مش هتطلع بعد السب ديفيجن. فانت ممكن تعمل سب ديفيجن، لا والله طلعت دائريه الحمد لله. اهي تمام. وبعد كده ممكن بقى تعمل ايه كده بحيث ان انت ايه تدي شاربنس للموديل بتاعك. ممكن لو انت عاوزه سلندر بتعمل كده، يعني بتدي سيجمنت او الت سي وتزقه لفوق. طيب بالنسبه بقى للجزئيه ديت، هي دي كده مربعه مش دائريه، فانت ممكن تروح عامل كده برضو سيلكت باوندري، بعد كده تعمل لوب تولز سيركل
تمام. فانت كده بقى دائري تاني. بس في نقطة بقى مهمة، ان دوت يعتبر انجون برضه ستيل. يعني انت محتاج تقسمه تاني، فممكن تقسمه كده كده. اوكي خلاص بقى كده كله كوادز. تمام. ده على اساس لو حبيت ابيع الموديل ده ولا حاجه يعني. بحاول ان انا امشي برضو بالكوادز ايه على قد ما اقدر كده. اوكي، هنطوله لغايه ما نحس ان احنا محتاجين ايه، نظبط الدنيا. تمام. اوكي، انا حاسه تخين شويه، فانت ممكن تروح كده وتصغره في المحورين دول كده اهو. فكده بقى رفيع شويه، يعني هو مش رفيع قوي، يعني ممكن نرفعه تاني. الاساس يبقى ستاند يعني. وبعدين بفكر ان انا مثلا امشيه بارك كده، وبعدين ارك كده زي الشجره شويه. يعني بفكر بس يعني لسه ما قررتش قوي الحكايه دي، خايف اوعدك موفيش. فبالتالي عندك هنا هنطوله سنه كده ونخلي ال يعني زي بول كده بتبقى في نهايه الاباجوره الخطيره دي. هنعملها ازاي؟ في تول ظريفة كده، بس احنا ايه هندي بس سيجمنت تاني علشان بس يبقى شكله شارب شوية. ونعمل كده اهو، ونبدأ بقى نلف اللفة بتاعتنا. فانت هتحط الكرسر كده في اي مكان. تمام. وبعدين هنروح على الواي مثلا او الاكس على حسب المحور اللي انت ايه شغال عليه، وتلف لفة كده ايه، لفة جاتوهات. تمام. وتخليها نيجاتيف 180، هتبقى نص دايرة. طبعا انت تقدر تتحكم في ارتفاع الدايرة او كده، بس انا بفضل ان انت لما تيجي تلف اللفة الجميلة دي انك انت ايه، تكون نص دايرة احسن، يعني بدل ما تتحكم فيها بشكل يعني بتنجاني كده. تمام. بس 180 كده. وبعدين نخلي الستبس بتاعتنا مش كتير قوي، يعني اعتقد 6 كفاية. 6 يدونا شكل دائري الى حد ما. لا، في كسرة كده مش لطيفة، يعني انت بتقعد تظبط لغاية ما تحس ان انت ايه، الموضوع بقى دائري سنة يعني شوية. إيه، الى حد ما، الى حد ما. كده لطيفة. ممكن نزود شوية نخليها 8. يعني نخليها قليلة شوية، وبعدين ايه ننزلها سنة. مش مشكلة على فكرة، عدد السيجمنتس مطلوب برضو يعني. ممكن حتى ايه نشيل الجدع ده كده اهو. ونحط مثلا 2 segments هنا ولا حاجة، هنا نفس القصة. فكده احنا معانا ايه، التيب توب دوت تمام. هنروح كده ممكن كده لينكد فيسز على طول، بعدين اكسترود خفيف، بعد كده جرو، بعد كده كنترول عشان اشيل دول. فهيتبقى ده هنروح عاملين الت اي، ده بيعمل اكسترود along normals كده اهو. يعني شوية، يعني على اساس ان يبقى في رينج للكرة اللي هتتشال. تمام اهي. يعني نحاول ان احنا نخليها كده مثلا على اساس ان هي تبقى كأن قرش وبعد كده قرش تاني. انت ممكن بقى لو انت راجل حنزوق قوي تخلي ايه القرش بتاعك يكون ماتشنج مع الاند بوينت اللي هنا مثلا، لو انت او سي دي قوي يعني، اللي هو يا عايز سيمترية في كل حاجة يعني كده شوية. وممكن تكبرها شويه بحيث انه يبقى كانه قرشين، بس انا حاسس ان الفاريشن هتدي شكل افضل يعني، لان هو السين نفسه مش سيمتريكال يعني. اوكي، طب احنا عاوزين كوره، مش هنقعد بقى نقلب بقى مش هنقعد نعمل كوره بالطريقه دي، ولو انه برضو في يعني مساله كده. طيب انا دلوقتي عاوز احط ايه الكوره في النص اهو. هنروح عاملين سناب فيرتسيز، هنقول له ايه كيرسر تو سيلكتد، فكده اي كوره هتتكون من هنا. هنعمل اد مش غالبا في حاجه اسمها راوند كيوب ديت بتبقى زي الكوره. هي طبعا واضح ان هو كبير قوي غالبا فايه تمام. نخليه 0.5 كده. او لو انت مش عارف هو ايه اللي حصل، كابسول مش عارف كيوب جريد 3 دي، ده في بلاوي سودا. كواد سفير، ده هي دي اللي احنا عاوزينها فعلا. بس ونحط ايه زي دي كده، انت كواد سفير يعني ديت كلها مربعات برضو.
في ناس بتقعد تعملها بقى ايه بالسب ديفيجن والكلام ده كله، بس انا ايه جبتها جاهزة على طول. تمام. السفيرز غالبا اللي بتركب في الحاجات دي ما بتبقاش يعني ما شاء الله كرة كاملة يعني فانت ممكن تقص ايه قصة كده من فوق، بحيث ان انت ايه كأنها راكبة، يعني كأنها سفير راكبة. فانت ممكن بقى تعمل كده كنترول شيفت اكس وتقص. بس انا يعني هتلاقي السب ديفيجن شوية يعمل لك ديستورشن لطيفة فوق البتاع دي، فممكن نتفاداها يعني. تعالوا نجرب برضو، احنا بنجرب مع بعض يعني. ساعات بتتحل بالطريقة دي. حلوة كده بس حلوة قوي كده باشا، يعني باشا جدا. وحتى كمان نديها ايه برضو سوليديفاي، يعني احنا مش هنعتق مش هنعتق حاجة في حالها يعني. ندي سوليديفاي كده لذيذة. آه، كده شوية، وايفن سيكنس كمان، هنخليك تزعل قوي. لطيفة جدا اهي، ازازة اهي. تمام. شيفت اي بقى، نرجع لايه للطبيعه بتاعتنا الجميله. فانا كاني كده مركب السفير بتاعتي بشكل لطيف جدا الى حد ما. وتعالوا كده نشوف، انا اعتقد ان احنا محتاجين فرع تاني او حاجه. في طريقه مكروته يعني، ان انا ممكن اخد الفرع ده كده اهو، يعني بالطريقه دي، واروح ايه عامل كنترول دي كده، اللي هو اخد منه نسخه وخلاص يعني، بقى رايح دماغي وادوس كنترول ام كده واي بس. وايه كان الله بالسر عليم. بس ولا توجع دماغك يا باشا. كده. بس انا مش عارف، انا مش محبذ هذا التكنيك لانه مش محترف شويه. تمام. وبعدين احنا مش محتاجين يعني ان شاء الله مش محتاجين القصه دي. اوكي. هل في مشاكل؟ ان شاء الله مفيش، كله مظبوط، كله كوادز، كله سب ديفايدبل. جميل. ايه نقدر نحطه تاني في الشغل بتاعنا؟ ممكن نحط هنا بقى مثلا بورتريه يقفل لنا الدنيا شويه. طبعا احنا السقف مش باين معانا في الكادر، مقصوده يعني، لان هي الانسبيريشن شويه مش مبين السقف، وبعدين ما فيش حاجه مهمه واضح فيه يعني. فبالتالي احنا بس هنحط بورتريه كده ايه لذيذ. تخيل ان انت ممكن تسرق البورتريه ده يعني تقدر انك انت تاخده بالفعل، بس ده في الماتيريالز. فاحنا هنخلي بس ايه البورتريه مكانه موجود، وهنختار الماتيريال ان شاء الله المره الجايه عشان نقفل بقى الدرس ده طول جامد. بس عشان اقدر ان انا اديكوا على قد ما اقدر شويه داتا عن الموديلنج بالذات، لانه بلندر لسه برنامج جديد فمش كل الناس عارفاه. كده. وحاجه كده لذيذه. وبعدين ندي بيفل. بحب ادي بيفل يعني. ناس تقول لي انت بتعمل ليه كده، اقول لكم بحبه يعني، مش عارف، بيدي رياليزم كده خفيف يعني. حلو قوي كده. نظبطه بقى مع كده بقى، نعمل الاين في اتجاه الواي. تمام. بس كده اعتقد كده الى حد ما بدأ المشهد شوية يبقى كويس. تعالوا نشوف شكله في المات ريندر يعني، او اللي هو الريندر السريع. إيه يعني كويس الى حد ما. ممكن نزود ايه؟ هل انتوا شايفين في حاجة ممكن تزيد؟ يعني ممكن طبعا في حاجات كتير ممكن الواحد يزودها، بس ان شاء الله اعتقد مع الماتيريالز الوضع هيختلف شوية. ممكن نضيف مثلا زي بانل ورا هنا مثلا. ايه رأيكم نزود بانل روشة كده؟ اوريكم حركة روشة تاني يعني. احنا قاعدين يعني احنا هن ايه كأننا بنفكر في تصميم شوية. ايه رأيكم نعمل بانل مثلا، يعني دي ديفيجن بانل، يعني حاجة كده ايه اول ما بتخش مش بتلاقي الشبابيك دي في وشك، اصل مش صعب قوي ان السبيس يكون كده يعني. فممكن يبقى حيطة يعني، حيطة وعليها حاجة، وممكن يبقى just subdivision يعني اللي هو partition كده بس بيفصل الحاجة عن بعض. تعالى كده. من الحركات الروشة يعني، هنبدأ نشوف حركات روشة شوية. ده بس يعني ايه للحبايب الحركة دي. اوكي يعني هي مش شرط ان انتوا تعملوها. اوكي.
احنا محتاجين نربع الدنيا شوية. تمام. بعدين بقى سب ديفيجن لغاية ما يتعمي يعني كده شوية. وبعدين بقى في بقى حركات، يعني ممكن نعمل بوك فيسز، هنروح جايبين كده ونعمل بوك فيسز. اوكي. وبعدين في بقى حركة ظريفة ان انت تقدر تعمل كده مثلا. اوكي. مثلا يعني ان خصمتك يوم، وبعدين تقدر تعمل بوك تاني يعني تقدر تعمل تو بوكس، يعني ما حدش هيقول لك لا، بس لازم تكون على الفيسز مود. اهو. بص الاشكال اللي بتطلع. بوك تالت، مفيش اي مشكلة. ها، ايه رأيكم؟ ب... يعني كام حركة بس كده. تمام. وبعدين ممكن بقى تعمل لها سب ديفيجن سيرفيس تديك شكل، بس هتلاقيها بطيئة شوية لسبب لأن طبعا مليانة مثلثات. فبلندر من الناس اللي بيتضايقوا من المثلثات قوي. فبياخد وقت في التحميل شوية في الأول، بس هتديك باترن شكلها شيك. يعني مش أعتقد إنها من الحركات برضو اللي بعملها كتير. بتدي شكل بلاش، عارف اللي هو انت في 3 ثواني بتعمل تشكيل. فيعني لذيذة. ممكن نديها شكل ذهبي او نلغيها خالص نخليها حيطة، مين يعرف. ممكن نعمل الكلام ده المرة الجاية. هستناكم ان شاء الله بقى في الدرس الجاي ازاي هنظبط الخامات بتاعتنا. ودمتم في سلام.